يعني الكل النهارده، النهارده، الاسبوع الجاي، الاسبوع الجاي، الاسبوع الجاي. في انا لا حياتي مش وفي تانو وفي ميزو، وكلنا رح نطلع وكلنا رح نزعل على كل واحد بفل من هلا لاخر النهار. سمعتي؟ قلت لك شو زعلني اكثر. ما عليه، خلص شيء وصار، شيء وصار، وقلت لك السبب شو هو. ما بدهم يزعلوك قالوا لك هيك. مو بقى تعلقي على الموضوع، كل واحد بده يصوت لهو يلي هو بده يصوت. كنت عم تقلي رح روح، كنت عم تعطيني بتقلي بدي خلي لك هيدا هيدا البسي هيدا، قال لي لا خليه رح ترجعي. وبالاخير فلت. والله البنت اليوم كانت حاسة عم بتقولي ناصر طلعوني مرتين من هناك، ما عملت ولا شيء انا هالمرة. قلت لها لا يا عمي بترجع، بترجع ان شاء الله، بترجع ان شاء الله. طليت الاذان على راسها، قلت لها ناصر لا تقولي والله اليوم، قلت لها حتشوف حذكرك. بكره بتجي بتحضرنا على ال prime، وما تزعلي على الموضوع اللي خبرتينا عنه. مغربية top 1 ومغربية فلت. أكثر شيء زعلني. بس اليوم بحبك. تعالوا قولي له. أول مرة أفرح ألاقي محمد مش. شفتي اشتغلت، مبروك يا بنات. حبيبي. nominee ل four صح؟ 3. 3 لا لا 3 لارا. two مين؟ 5 مين؟ 5 ديالا. ان شاء الله بتصير star.